يقول لك يا سيدي العزيز، 3 سنين انا اشوفك، وكم حاولت لك اوصف ولا اوصف عسى ظروفك، فترحمني وتتبدل. انا اخر شخص حبيتك، وانا في حبك الاول، وانا ضعف شيء في بعدك، وانا لا يمكن اتحمل اشوفك صامته وحدك مثل ورده على جدول، بعيده عن حياة ظلمة جذورك عاجزه توصل. يا رب الورد لا يظلم، يا رب الورد لا يذبل، وانا الذبلان دونك حيل، بدونك كيف ما اذبل، انا العاجز انا المحروم. يا ورد ارجوك لا تزعل، انا والله لين اليوم وانا نفس السؤال اسال، من منا سهير العين ومن نام على المخمل؟ من منا ينادي اين الثاني ومن يجهل من الطاغي على الثاني؟ من الجائر من المحتل؟ على الوصل تعودنا سملنا كيف لا نثمل، ليالي الوصل غرتنا وسار الزين ما يكمل. أبي لقياك يا وردة، أبي هذا اللقى يحصل، وصير بحبك المسرف وأنا في حبك الأبخل، وصير بحبك الظالم وأنا في حبك الأعدل. أنا الصمت البليغ أحيان وأنا الحكي اللي ما يختل، أنا أحمق من الصبيان وجاري لجدك الأخطل، ولكن كيف ألقاك طريقي وردتي مقفل، وإذا هو ذل يا حبي من الورد ما ينذل. عزيز فيك يا قلبي معك أرقى ولا أنزل، ومثل ما قالها راشد ولا هو لها ينزل، رفيق الغيم والراعد يبي يرقى إلى الأسفل، يبي يرقى إلى الأسفل. سلامتك.